السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في الكانتي الثاني. الكانتي اللي غنمشي في الفيشي تقريبا رينيو 5 كورس 2. الكورس 2 تقريبا مع 7 قل 25 او لا قل 4 تقريبا في يوم السبت. كورس 1 28,000 اورو، 2850 18 عاود. كوردا دروا فيها تقريبا 8 شوفو في الدوزيام، في البروميير بوطو 8 شوفو، وكاين الرونداج فيه 10 ديال الخيول، تقريبا 10 ديال الخيول في الدوزيام بوطو. على كل حال الخوت، الكورسة غادا تكون صعيبة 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 بزاف. قلبتها ولقيت اللي شوفو اللي في الدوزيام بوطو عندهم الحق انهم يجيو تقريبا 80% ديال الخيول في الدوزيام بوطو هي اللي خصها تطلع، وممكنش يعاود في البروميير بوطو. يقدر يبقى، تنظن ان الخيول اللي ممكن تبقى ما بين 7 و 6 و 8. 6 و 7 و 8 هما اللي بلوريش ديال البروميير بوطو. ممكن يبقى فيهم شي واحد او لا جوج. البرونوستيك الخوت 5 و 12 و 6 هما لي فافوري ديال الكورسة. كاين 7 11 4 6 50 شونس. كاين في اوتسايدر 18 و 14 و 15 و 2 و 1 و 3 و 13 و 8 و 9. غادي نشوفو الخوت هاد الويت واش ممكن نعولو عليه غدا ان شاء الله. الخيول اللي راكبه لي فلوريان غوفين، الخيول اولوريجين ديال ربيت لوف، برونترينور فريدريك كاش. العود هذا جاي من درواتي 2700 دوزيام في لي زاماتور، نافيان في 21,000 اورو. المهم بلوريش ديال البروميير بوطو تيبقى مطلوب، مي عاود ديال لي زاماتور. المهم الويت غادي يمشي اوتسايدر ريغيلي، وكاين يمشي اوتسايدر عاود ديال لي زاماتور. غادي نشوفو الكورسة اللي كندار فيها انا بلاصي في 21,000 اورو. كيما كتشوفو بروميير بوطو دار فيها انا بلاصي في الاعتقاد ديالي بعيد شوية كل البعد. إذا غادي يبقى لينا البروميير بوطو ما بين 6 أو لا 7، لا غير الخوت، إما 6 إما 7، لأن الخيول شي واحد فيهم يبقى. والحصة الكبيرة غير ديال الدوزيام بوطو، لأن الدوزيام بوطو فيه الخيول ديال الكانتيات، فيه الخيول ديال الفيشي، فيه الخيول عند الديفيراج ديال كاتربي. مغتلقاش صعوبة في الرونداج. غادي نمشيو الخوت عند الرقم 11 تيلف دو شارمون، لوريس غارسيا، العود اللي كان جاي من 33,000 اورو في الفيشي 1900. كان دار تروازيام بلاص. تيغي كان في البروميير بوطو. المهم هاد الكاتيجوري هادي باقي عاقلين عليها. الكاتيجوري كان مشى في 33 كان دار دوزيام، والكاتيجوري الاخرى اللي كان دار فيها سيزيام في الاعتقاد ديالي هي اللي كانت سيزيام بلاص. كان مشى مع الكادي وكان مع دامور دوماني. مهم خيول في المستوى الدولي دو كاربونيل. تنظن هاد العود هذا هو الرقم 6. تنظن ان هذا هو السيس كان دار ديسكاليفي. ركزوا الخوت على البروميير بوطو. في الاعتقاد ديالي البروميير بوطو غادي ما يلقاش شي صعوبة. الكانتي اللي كنديرو فيه 8 في 32,000 اورو، تنظن هي كانت اللي كانت جات دارت ضربة النم. هادي هي ضربة النم اللي كانت جات 46 مليون في الديزوردر. كان دخل 12 اسبوار غوز، كان دار 12 في البروميير بوطو. وكان جا إيلان دو دون بيير خيول ديال ديسباري، كان دار 12.
فلاد ديلارينكو تروازيام، دامور دوماني كان دار كاتريام، وبالليفن كان دار سانكيام، وكانت الأونز كان دار ويتيام قيم 30. المهم هاد الكاتيجوري باقا بين عينيا كيما كتشوفو. ديزوردر كان دار 46 مليون. المهم غادي ناخدو هاد الخيول اللي دوزيام بوطو 11 و 12 دريك اوكس الرقم 13 العود اللي سبيسياليست متيخرجش على الفيشي. جول الكورسات ديالو في الفيشي، اخر كورسة في الفيشي دار 7 في 26,000 اورو، كان مشى معاهم وكان دار 6 وعندو لاكان ديالو في الكانتي في الفيشي. غانيو دقيقة 14.9 كان ديفيريكاتور بي. هاد الكانتي تنظن على نمرة 3 باعتقاد ديالي على نمرة 3. العام اللي داز تنظن أولا ود العام اللي داز بين عينيات هاد الكانتي هذا كان هو الفافوري ديال الكورسة، كان ضرب في الراس. نعم نمرة 3. حتى الكوت اللي كتلعب دورة الخوت الكوت كما كتشوفو الكوت كلها جات كحلة مول 73 مول 15 مول 8 مول 4 مول 13. حداهم اللي اوتسايدر ديال اليوم الغد في الفيشي، حداهم منهم كاين دومينو بلون الخيول ديال بروسار حتى هي غتكون حاضرة غدا ان شاء الله. حتى هي اول خطره غيدير الفيشي، هاد العود اول خطره غيدير الفيشي. حداو منو عاود تيدير ريكيل، ما عندوش المشكل في الريكيل. وغادي نمشيو عند الكنز دودو اول خطره يركب عليه هاد الجوكر ديال بيير غاليير. جوليوم ريشار هو اللي كان تيمشي، وتنظن ان بيير غاليير سبيسياليست في الفيشي. الخيول ديالو كيجيبها في الفيشي، التيران كلو فيشي تقريبا. عندو الكانتي ديالو تا هو دار فيه نو بلاسي. اتونسيون الخوت اخر كورسة كان فيري، يعني ما كانش موجد فيري في الرونداج 118. الكترا ستار كان مديفيريكاتور بي دولي دي كاربونيل. تنظن ان هاد الطريقة هادي يقدر يطلع فيها هو بوحدو، في الاعتقاد ديالي هو اللي يقدر يطلع لانه مشى فيري دابا فيري رقم 15. اخر عودة الخوت هو 18 ديال فولور خيول ديال تانتيلير بلانشونغ ايكوري ديال 17. اتونسيون من 18 اتونسيون اول خطرة غيدير تنظن في الفيشي، اول خطرة غيدير الفيشي. ودوك اللي كيديرو اول خطرة الفيشي كيحققو نتيجة 18. على كل حال غادي نمشيو لي بلي رابيد، لان البلي رابيد 12 9 11 13 17 كما شفتو الخوت 12 9 11 13 17 والديرني سوكسي سيغ لو باركور 12 13 14. في الاعتقاد ديالي هاد الخيول صحيحة ديال 12 13 14. الباسي غادي نمشي نشوفو ما عندوش الباسي لانه غادي تكون صعيبة. رقم 9 ايفا مادريك كورس اف تروازيام في كورس اف كان مديفيري بوستيريور 25,000 اورو، تا دابا مديفيري بوستيريور. على كل حال ناف. المهم الخوت ركزو على الدوزيام بوطو بصفة عامة، ركزو على الدوزيام بوطو لأن البروميير بوطو واحد فيهم اللي يقدر يبقى أولا حتى واحد، واللي مديفيريكاتور بي في البروميير بوطو هو اللي ممكن تعولو عليه. نتوما ركزو على الدوزيام بوطو، تيرسي غيكون في الدوزيام بوطو والكواردي ربما تا هو في الدوزيام بوطو. خوت هادشي اللي عندي. 11 و 12 و 13 و 14 و 15 و 18 6 ديال الخيل في الدوزيام بوطو. غيخصها عاود في البروميير بوطو
ربما 7، ربما 6، وربما الرقم 3 متان تيدلاند. تعاود عندو الفيشي قديم على ما أظن 2912 بلاص في الأتلي. ربما يطلع اليوم هاد العاود في 2019 مدارش. المهم 63 كندخل تروازيام دونزو دو غيز. على كل حال غادي نزيدو داك الرقم 3 في 7 ديال الخيل، وغادي نزيدو شي عود فافوري في البروميير بوطو، ربما 7 أو 6، لأن الكورسة غتكون صعيبة. إيدي جوسيلين، الخيول ديال دومينيك كوردو، ان 19 تيدير الكازو بزاف هاد العود، عندو بوردو. المهم على كل حال غادي ناخدو داك 7 ولا 6، غادي ناخدو 7 نكملو 8 الخيل. المهم 3 و7 و11 و12 و13 و14 و15، ربما داك 18. هذا هو الكانتي ديال الفيشي. ضربة النمر تكون فيه. تحياتي لكم ومع السلامة.